فادوز امليل وزمارن امس. نعم. هاد البلايص كاملين قد شافرني. واخا يعني الناس تضامنوا معاهم كيف ما تضامنوا معاهم، الناس باقيين مكرفسين، الناس باقيين مكرفسين. دابا جابوا لهم الكركاع ولكن ما بغاوش يشدوه. الناس ديال الدوار جابوا هنا كنولفوا الاجواء، ما كرهناش الناس ديال الدوار كامل تكون عندهم بحال هادي تقريبا. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. هذا هو الجامع ديال امليل كما كتشوفوا الاخوان. جاو شي محسنين جابوا لنا الجامع ديال امليل. الله راه كبير، ها انتم اللهم بارك، راه يعني الجامع راه كبير. غادي يتقل بالحجر، شفتوه الكاب يتقل بالحجر. شوف اللي بغيتو ندير هذا. عرفتي السلك ديال السيرات كيدير مع شي 30 كيلو، ويخصكم فيه 3 كيلو ب 50 درهم. جيبوه. راه نسينا، والله الا نسينا. جيبوا سيدي، بارك الله فيك. ويدوزوا فرشوه قدوه ديك الساعه، جمعوه باش لان عندنا بزاف يكون قياس. اختياري اني احيا بكل ظروف، واني في كل لحظة اتنفس سلام. اللي يرفع راسه للعالي يشوف النجوم منورة وسط الظلام. اختياري رغم كل اللي يكون اني ما ابخل على نفسي بتعب، لاجل اوصل للي في بالي. لا نوريك بلاتي، نصور هذا الجامع هذا المقد. لا بلا شعار. اجي الجامع راه تقاد دغيا تقاد. والسي محمد ان شاء الله دابا هو اللي غادن، هو اللي غادي يدير الافتتاح. سي محمد اجي معايا هنايا. دابا ان شاء الله تأذن العصر ياك ان شاء الله، يلا. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الا الله، اشهد ان محمدا رسول الله، اشهد ان محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، لا إله إلا الله. الاخوان معنا السي محمد من السلام عليكم ورحمة الله. معنا السي محمد من طنجة، جا عندنا اليوم هو الاخوان. وشنو درت السي محمد؟ شنو درت عندنا في هذا الدوار هذا ديال امليل؟ أولا تشرفنا بكم بالزيارة ديالكم، نسأل الله سبحانه وتعالى يعني أن يعيد على هؤلاء الناس الصحة والعافية والأمن والسكن وكل ما يحتاجونه. نسأل الله عز وجل أن يجبر كسرهم وخاطرهم، لأن الناس واخا يعني الناس تضامنوا معهم كيف ما تضامنوا معهم، الناس باقيين مكرفسين. الناس كانوا ببيوتهم وأصبحوا اليوم شبه مخيمات. يعني الناس الآن يعني لا بغيتي تقول شبه في العراء، يعني في المخيمات. احنا اليوم وفقنا الله عز وجل اولا باننا جينا نعاد هاد الناس دوار امليل، جماعة اغبر. وفقنا الله عز وجل باش بنينا لهم هذا المسجد هنايا، هذا بتوفيق وتيسير من الله عز وجل. والناس استضفونا وكرمونا، الله يجازيهم بخير، بوجه الرحب وبصدر الرحب وبابتسامه. ونسال الله سبحانه وتعالى ان يجعلها في ميزان حسناتنا وميزان حسنات جميع المحسنين وميزان حسنات اهل الدوار بنفسهم، لانهم يعني كان لهم الفضل بعد الله عز وجل ان سخر لهم الله لنا لكي ناتي اليهم ونقدم لهم يد العون. يعني الله عز وجل فتح لنا هذا الباب، باب ديال هذا الخير. الله يجازيكم بخير، وتنتم ادعوا معنا، الله يجازيكم بخير السي رضوان. جزاك الله خيرا السي محمد. ان شاء الله دابا راه فرشنا الجامع. كما قلت لك السي محمد، انا من طنجه، يعني مستقر تمايا في طنجه، وملي ضرب الزلزال دابا راه جينا لهاد الدوار باش نطلعوا على والدينا وعلى العائلة ديالنا. الحمد لله راه ما وقع لهم والو. الحمد لله. شنو نديرو دابا؟ نمشيو نديرو واحد الدورة هنايا، واحد الدورة خفيفة بين ما يقادوا الناس المسائل ديالهم، ونرجعوا باش نصليو العصر. بغينا نتوضاو ونصليو ان شاء الله. هي دابا نجيب لك الماء باش نصليو توضا العصر إن شاء وتصلي. الله. الله يجازيك. ومن هنا نشوفوا هاد المخيمات هادو. ان شاء الله. نشوفوهم من الداخل. ان شاء الله. وقول لي انت كي جاوك. ضيفونا كي ضيفونا. جزاك الله خيرا سي محمد. هادشي اللي كاين. الاخوان، غير سير دور. دابا ندخلوا نشوفوا الدار ديالنا، المنزل المؤقت. احنا نشوفوا اول باب، هذه واحد البراكه المتواضعه، هو لقيتو لنا. عظيمة عظيمة عند الله عز وجل. هكا داير من الداخل. هذه هي البراكه كما كتشوفوا الاخوان. الحمد لله راه بدينا دابا، بدينا كنولفوا الاجواء. ما شاء الله، ما شاء الله. هذه راه يعني انا اللي صيفطها، انا جبتها من اكادير، انا واحد ولد عمي. تقريبا ما كرهناش الناس ديال الدوار كامل تكون عندهم بحال هادي. تقريبا كتقام عليك هذه تقريبا ب 5500 درهم بحال هكا. هذه راه الخشب. ممتازه، مخدومة بالخشب. بالخشب. والالكتروني. هو المشكل ديالها يعني عامر ناطي. 2 متر على 2 متر هكذا، هي بحال صغيرة شويه. بلاستيك، هذا عبارة عن قرمود بلاستيك. قرمود ها هي. بلاستيك. ممتاز، رائع، يعني la cuisine ممتازه. خاصها مازال شويه، كون كانت طويلة شوية راه تجي ان هي شاء هذه. الله واخا. المهم راه cuisine هنايا كنطيبوا فيه. هذا لقيتهم من الداخل اللي كنعسو فيه كاملين، مالين الدار كاملين كنعسو هنايا. راه نعطيك، جيب نعطيك الماء باش توض. الناس راه كيصليو واقيلا على ما كنظن، اما بداو الصلاة. سيدي مرحبا، مرحبا بالناس ديال طنجة، كل كركاع كل. الله يحفظك اخويا. بكل ظروف، واني في كل لحظة اتنفس سلام، اللي يرفع راسه للعالي يشوف. راينا تسنمرت، إني تنمرت تنمرت، شكرا. انا كنصور، انا ناكل مع هاد الناس. شرفنا بالسي رضوان. عملتي دابا. من دوار ايش؟ سعيد. سي سعيد. اخوان، معنا السي سعيد ومعنا السي محمد. كنديروا الاشهار. ترى من طنجة. انا غبرت على طنجة وهما يجيو عندي. المهم مرحبا جاو بينا، عندنا مرحبا بينا. الليل. راه قادوا لينا الجامع كما كتشوف، شوف لينا الجامع راه هو قادوا ليه. اسال الله عز وجل. هاد الناس تقريبا شحال من دوار دابا مشيتوا لفا نتوما؟ واحد، جوج، ثلاثة البارح. هذا الرابع. الرابع. الرابع تقريبا في جامعة غبر. هما راه قادوا اربعة ديال الجوامع في جامعة غبر. لا ولا كيقبل من الجامع. انا غير بعد البارح ديال اليوم البارح حنا قدينا اختار. كانوا كنتو قدامي. فادوز، امليل، وزمار، امس. نعم. هاد البلايص كاملين قد شافرني ومناطق كاملة مشينا. باش تعرفوا الناس ديال طنجه، اللهم بارك، راه ماشي سهل باش انك تجي من طنجه حتى الاغبار، راه كاين واحد المسافة اللي الحمد لله، نسال الله عز وجل يتقبل. تبارك الله عليك سي محمد، سي سعيد، جزاكم الله خيرا، تبارك الله عليكم، الله يعاونكم. شوفوا سيدي، تبارك الله عليك، الله يكرمك، الله يعاونكم. على كل التفاح، كي جاك التفاح ديال البلاد السي محمد؟ قال واعر. واش بحال اللي كتباع في طنجه؟ يلاه هذا زايد ها طيب واجد. هي. يكون بالصحة والراحه. الله يحفظك، الله يعطيك. دابا جابوا لهم الكركاع ولكن ما بغاوش يشدوه. مازال الدوار، جابوا لهم الكركاع ولكن والله لا ديناه. شوف هذا راه الكركاع صاحبي، دا معاك الكركاع صاحبي، شنو خسرت؟ والله لا ديناه. شوف شوف، ما عمرنا شدينا عند شي دوار شي حاجه، ودايرين القانون ديالنا هكذاك، ها ولا بيعوه لينا، بيعوه لينا. لا حنا نصلي في سبيل الله حنا. طيب شوف شوف، خلي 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 ولا خلي هذه هكا. لا غادي يدي الدراري. خليها، انا ماشي السي سعيد اصاحبي. لا والو. الله يهديك، صافي خليها صاحبي، صافي سير اصاحبي. لا لا، انا زيد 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 معايا، اجي السي سعيد. فين هو ديك السي محمد؟ اجي معايا صاحبي انت. هذه كاينه، هي وريك البروك ديال البلاد. اه قال لك وريك. شاء الله ما ناخذهم حتى هنايا. واش حنايا هما عينو انتم؟ شوف الله يسخر، جبتي سير الوالدين. كما قلت لكم مازال كنهضروا، هذا السيد هذا راه من طنجه، اتحاد طنجه. اتحاد طنجة، الله يجازيك. قلتي راه كتعرفني؟ كتعرفني يعني راه تمايا خينا تا هو انت. تاروداني. تاروداني. المهم الناس ديال طنجه، الله يعمرها دار، تبارك الله عليكم اخويا. الله يجازيك. خينا ما عندي ما تساكم، برافو الله يرحم عليكم. الوالدين. وديما اتحاد. ديما اتحاد. ديما اتحاد طنجة. الله يعطيك لي الخير ديالي. الله يجازيك خويا. السلام عليكم الاخوان، ما عرفتش غتسمعوني ولا لا. في تمام الساعة 4 تقريبا لقيت اللي سايبنا البارح ديال الجامع راه لحو الريح. كاين واحد الريح اللي قوي بزاف عندنا هنايا في جامع الغبار، الدوار امليل بالضبط. تقريبا راه بزاف ديال الناس، ها انتم كتشوفوا هذا لقيتهم ديال المار ديال من راهو تا هو راه لحو الريح. تقريبا كاع المسامر راه تعوج، كاع المسامر تقريبا راه تعوج الاخوان. بزاف ديال القيام قوي بزاف على الصباح. يا الله يلطف بينا، هادشي اللي على كل. ترى.